الدقوس الكويتي، عيش، حشو، الحيمات والشحيمات حق انسان وايد غالي علي. جاهزين؟ الحمام مفلله، الريحة خنينه. اوف، احلى مكبوس حاشي ممكن تسوونه. ماي فاتر نحط فيه الحاشي، نشيل الزفره، نحطه بجدر ثاني. ورق غار، مسمار، هيل، كزبر حب، بصل، زنجبيل، ليمونه وبرتقال، طقة كركم لين يستوي اللحم. بصل ترى يستوي من غير اي اضافات عشان اللون اللي تحت. نخي المطبوخ، الكشمش، هيل، دارسين، ملح، زيت. حشو جاهز. زيت، طماط، ملح، خلي شوي، طبخ شوي طماط، معجون ثوم، سكر عليه، نقصر على النار. والدقوس كذي صار خاثر ويانا، نبطل على اللحم، نملحه شوي، نخليه يطبخ ويا بعض ونشيل اللحم. تالي اهم شيء ماي اللحم نشخله، بعد ما شخلنا الماي نحرر شوية بالمقله زيت، وعلى اللحم زعفران شوية هيل، ونقل اللحم كل وجه شوي مو وايد. تالي ننزل العيش المنقوع المغسول، من ينشف الماي منقوع الزعفران وشوية زبدة واللحم والحشو وشوية هيل، ونغطيه عدل لين تسكر ويانا العيش.